سلبوعة عراقي. هيك السالفة. ها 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 ترجع. ايش هارب شيت؟ هلاو شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. وياكم حسوني من قناة حسوني ابن الحلة. رجعنا لكم بفيديو جديد ببجي وب map المستودع. حطوا لنا like شباب. نزلنا map كار. لا غلطان، انا كار احب عليه. جاب الفيكتور سمير هاشم. هذا هو كان عنده فيكتور شباب. يلا شباب، عسل ولا عسل. وين هذا اللاعب سلبو؟ سلبوعة عراقي. هيك السالفة. ها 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 ترجع. ايش هارب شيت؟ ابو الفيكتور صديقي، انا اسبالي عدونه. وكح ما يقعد بالوكح. ترجع، ارجع بسرعة للقاعدة مالتكم. شوف سحلية، شوف وقعوا. هذا يروح لواحد كار. يضربون من ورا. شوف لا جماعتنا. البي كي سي. وانا عافية سباق. راح نفوز احنا يمكن. هجوم! ترجع هاكر، ترجع هكوري. انت حال متحلف لك. اوه ما بيها طلع. ولا تهوبز بعد. لا انا شفته بس ما قمت. عسبالي راح يغلس. اوه شباب، راح نفوز، بس ما بعد متعبين روحنا. حلو والله، راح نفوز. يابا، بقولنا شي تيمنا. اخر خمسة، اخر خمسة، اخر خمسة. انا اريد اخر واحد، انا اريد اخر واحد، اخر واحد، اخر. عندي بيهم مهمة، بشرفكم عندي بيهم مهمة. باع شحاط. اي بشرفكم. هسه يبقون اخر واحد مو؟ اخر واحد كتلوه عمي، عادي كتلوه. اوه فزنا. قتله وكح. ها منو؟ وكح. لك لا يا وين، ليش عبارتني؟ يلا انا نفس الشيء. وبس، مع السلامة.